شي انا لعبت مراهن ويا هذا الولد وخسرت بالبليارد وخذ من عندي 250. زين الفلوس منين راح اجيبها؟ وهذا اخوي سويف صار له يومين ما جايب الكوفي، اذا اجى وقال له وين فلوس الكوفي؟ ايش راح اقول له؟ والله ما ادري يا محمد ايش ورطني ولعبت وياه. قلت هلبت افوز عليه واخذ من عنده 250. بس الله كريم، والله ما ادري شو اسوي، انا غاوي يجي هذا سويف اليوم ويصير طرقاعه. هذا سويف يجي. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله الكوفي خير من أول. السلام عليكم. السلام عليكم. حجي عتشو. شوف العالم جاي نبون دوام كلهم وناكلها واحنا ليش؟ صار لي يومين ما.